3 أكتوبر اليوم الوطني العراقي، مثل كل سنة، واليوم الوحيد اللي بالسنة نسوي بيه خصم 50% على كل منيو يابا. حتى نجهز شسوينا؟ دزينا اي جي لبغداد ورجع لنا اي جي مشترينا سيجارات مطبوع عليها شعار يابا، واشترينا وياها همنا اكيد طن اعلام. فريق تحمس وبدأوا يجربون السيجارات، دعاء، ليث، عبد الله والبصراوي. والله طلعت عليهم كلش حلوه. ليش كاترينا طلعت عبالك مجند بالجيش. حلوه. بعدين اجى مصطفى هنا وضبطني وطلعت هاي النتيجه. بصراحة انا كلش حبيتها، قلنا ممكن نبقيها بالزي الرسمي للمدراء في يابا، اللي لابس سيداره معناته هذا مدير او supervisor. شنو رايكم؟ وراها زينا المدخل بالاعلام وخلينا اضاءه وعلقنا عليها همنا شوية هواية اعلام حتى ننطي اجواء عراقية مختلفه. خلينا اغاني عراقية كلاسيكيه، والاهم من هذا جهزنا كل المطبخ وجهزنا الاكلات وطبخنا اعداد كلش اكثر من اللي نسويها كل يوم، حتى من تجون يكون يبقى الاكل متوفر الى نهاية اليوم والكل يستفاد من هذا الخصم. نشوفكم 3 اكتوبر في مان الله.